هاي العجينة ها بعملها هيك يحي استوت. صباح الخير. عم نسلق مغربية، بدنا 3 لتر ونص مي، ولعنا تحتها على نار قوية تتغلي المي. بدنا نسقط المغربية، نغطيها. عم نقص كيس المغربية، بدنا نسقطه ونسلقه. عم تغلي المي. هذا كيس المغربية بنسقطه بمية السخنة. هلا لازم ضلنا نحرك، ما لازم نشيل ايدنا، كل دقيقتين بنحرك. بدها تفلش الحبة، حبة المغربية بدها تفلش، بدنا نضلنا نحركهم على نار متوسطة، النار مش قوية كتير. هلا هي يابسة بعدها، بدها تفلش، بس تنسلق تفلش الحبة، تفلش الحبة. شايفينها كيف صارت؟ هاي الحبة عم تفلش، ما بدها وقت، يعني تقريبا بدها نص ساعة. على صار لها ربع ساعة بلشت تفلش، بدها نص ساعة. وخليها هيك تغلي. إذا بدكم تقووا النار هيك تعجلوا، بس بدكم تضلكم تحركوا. أنا رجعت قويت النار شوي مشان ما تلزق. أنا مقوية الغاز تتعجل يعني، بس إذا بدكم تقووا الغاز بدكم تضلكم تحركوا، يعني قربت تخلص، بدها بعد شي 10 دقايق ليك فلشت. ايه بس أنا قويت، لازم تضلكم تحركوا إذا بدكم تقووا الغاز. قربوا يخلصوا، يعني بدهم شي دقيقتين، رح يصير لهم نص ساعة. بندس الحبة، هي سخنين كتير هيك، أنا دسيتها، ها استوت. رح أطفي الغاز أنا. هلا رح صفيهم. هلا عم نصفيها، سلقناها منيح وصفيناها كلها. هيدي كيلو، كيلو عجين. عم غسلها هلا بمي باردة، ضروري نبردها. بدنا نضلنا نحط لها مي تتبرد، احلى ما تعجن على بعضها. بردناها منيح، يعني بدنا نبردها، نرجع نشقلها، خليها تصفي، نرجع بنستعملها. بعد ما صفيتها بدي احطها بجاط ازاز، رح مش معلقة ببعضها. هاي العجينة. هاي العجينة ها بعملها هيك يحي استوت. صحتين.